بقول ليك شنو؟ داير اسوق. بقول لك شنو؟ والله انت انا من يوم جبتك البلد دي والله تعطيني ساي. انا والله بمرقك السودان، ما دايرك تقعد عندي بجاي. انا جايبك تعملي عمره، تمشي الحج، انا مأجر لك عربية بالمبلغ الفلاني. جاية انت البلد دي تقعد تقولي وديني السوق، وديني بجاي بجاي. ده كلام شنو ده؟ ما بيمشي مع الكلام ده انت. انا ما دايرة بحر، دايرة سوق. بقول لك شنو؟ خلي الليلة دي تعدي عليك الله، عليك الله، خلي الليلة دي تعدي. والله انا والله بدقك. داير السوق. عليك الله ما تكوركي، والله ما تعصبيني، ما تجنني جن، ما تكوركي. انا بديك الزفت ده بتاعك. يلا يلا امرقي. يلا. ده سوق، امرقي عليك الله ما تكوركي، ما تشتري حاجات غالية كثير. انت داير تمرق وين؟ دايرة بيه شنو؟ دايرة بيه شنو؟ امرق مكان ما امرق، امرقي بتاخدي تاكسي بتطلعي المطار بتروحي عند امك، ما تجي ليه ساي؟ ما دايرك انا، يلا امرقي، انزلي، امرقي ولا بشكلك. امرقي. والله يا زول هذه ام عيالك، طول بالك عليها، ما لك خيرها طيب في الدنيا. يا زول بقول لك شنو؟ عليك الله ما تتدخل في الموضوع ده، انا الحرمة دي ما دايرة، والله دايرة بديك السودان، عليك الله ما تتدخل، خلينا اصحاب نشرب الجمل سوا، طول بالك يا زول، طول بالك. ما تكورك، يا زول. عليك الله ما تكورك. يا فرد هدي اعصابك يا فرد، هدي اعصابك، طول بقول لك بالك. شنو؟ والله واصله لخرتي دي، عليك الله ما تكورك، خلاص، قلت شغل لك. لنا اغنية نسمعها ولا تسكت. قلت لك عليك الله. قلت لك والله وخلاص، لا نخرتي دي بجاي، والله واصله معايا، عليك الله ما تكورك انت ولا البتاع والله ده. صدمنا انت وزولتك. حلو شارع النيل، حلو بس معاه نشرب الشيء. والله يا زول انا ايش رايك؟ عندي اقتراح لك. اقتراح شنو؟ خليك هو خذ لك مغربية. والله انت جبت الغايبه، والله انت زول 100 100. والله يا زول والله مغربية ظبطت. كلامك، والله الزوله دي والله جننتني جن يا اخي، والله جننتني جن، اعوذ بالله. خلاص. لكن والله انا اعمل بالنصيحة بتاعك يا اخي. اسحب عليها وخذ لك مغربية. والله يسحب عليها وعلى ابوها كله كله. ايوه.